تخرجت من TBS en 2018. J'ai eu un bachelor d'administration d'affaires en spécialité marketing ou spécialité ثانية هذه تنحكي فيها من بعد économie politique internationale. ودوا actuellement نخدم على روحي en tant que chef de produit في شركة فرنساوية. Voilà. نايس نايس. قد جبتها لنا فهمت. والله. عجبتني الانترو انا طلعت بيه تعرفت بس انا حفظتهم. والله العز. وانا زاد راني قريت في TBS يا جماعه جست باش نقول لكم علاش احنا هنا عملناه مع بعضنا. قريت مع ياسمين نعرفها من TBS وانا ما كملتش ما خرجت ميد معناتها في شطر في 3 اني وجيت نقرا في كندا. دونك نجمو باش نحكيو اما نفس سبيسياليتي لي دو قارين ماركتينغ. اما انا ما عندي ماينر انترناشونال بزنس. انا حتى انا والله حتى الماينر كيف دونك عملت اما ما كملتوش دونك doesn't matter. كهو لذا نرجع للأسئلة. جاونا برشا أسئلة يعطيكم الصحة. حسيتكم هكا ياسر انتريسي في TBS. ديجا حتى ياسمين جاوب برشا. انت زاد انتريسي جاوبك بيه. انت باش تتعدى من الميدسين باش تدخل لهم الكل هكا ميدسين دونتير. والله حاسه باش بدل القلم. باش بدل القلم بعد. على ليكول خاطر باش نبداو الناس الكل سور لا ميم لونغور دوند وباش لي باشوليي يفهموا بالضبط شنو هي TBS خاطر مازالت انكور امبيغو معناها الحكايه في عند العباد الكل برشا عباد. باش نبداو دونك TBS هي تونس بزنس سكول مش تونيزيا مش تونيجن دونك تونس بزنس سكول وكي تحل جربت فيها بستاري مش مشكل وكي تحل كتاب التوجيه نتاعك باش تلقى اسمها المعهد العالي للأعمال بتونس. تونس بزنس سكول a été fondée en 2010 donc c'est تسمى assez récente عندها 10 سنين هكا ومازالوا ما تخرجوا منها je pense 5 ولا 6 دفعات. ليكول هذايا راهي ما تتبعش نظام أمد وإلا كما نقولوا نحنا LMD donc ما عندناش هكا le système licence master doctorat. Il s'agit plutôt d'un bac plus 4 وماهوش une maîtrise بكالوريوس أعمال كما تلقاوها بيان سور في الكتاب نتاع توجيه وإلا bachelor d'administration d'affaires. Voilà. Donc l'école هذايا زاده pour info مازال الدبلوم نتاعها توا ولا اغري من عند ليتا ما عندهاش برشا الحكايه عندها جو بونس ابين عامين. تدخل في لي زيكسيبسيون مع لي زيكول نتاع الهندسه والمهندسين مع كليه الطب والصيدله وطب الاسنان الوحيده اللي في تونس اللي تعمل لو ديبلوم نتاع باشلور دادمينستراسيون. ساره ميوتي روحك ساره خلينا نكمل. ديزولي ياسمين كونيكسيون نتاعي واحد. كملي ياسمين. كمل ياسمين ديزولي. دونك جو ديزي هي فما دي زيكول اخرين بريفي معناها في تونس يقريو لونجلي مي TBS هي الوحيده اللي تعطي دبلوم بكالوريوس في تونس الباشلور. Voilà. On a نذكركم راهي c'est une école étatique, c'est pas une école privée, c'est pas une formation qui fait les yeux de la tête. تخلصوا مع هذيك الناس الكل لك الكارت اودينا وتعمل انسكريبسيون وكل شيء. والإيكول هذايا اللي سيتوي في المروج بير القصعة وش عندكم فيها فين هي سيتوي برشا عباد يقولوا في آخر الدنيا وفي طرف الدنيا ليه. راهي l'école elle est desservie par les transports. Elle est desservie par les transports. Fait un restaurant universitaire تحفون على الآخر محترم وفوق المحترم زادة خاصة par rapport à un resto universitaire. Donc فما foyer في المروج فما ديار للكري قراب وزالونتور دونك تو ديبون من البودجي نتاعكم. دونك نحبكم لي كونترانت هذوما الكل تنحيوهم من مخكم. من غير ولا ياسمين عملت لكم ملخص جميل جدا على TBS وكما قالت راهو صحيح بير القصعة ودرشنية تسمعوا البلاصة خايبة كل شيء وبدأت تحسن البلاصة ودوت فاسون تحسن بالكدا تحسنت خاطر انا بيدي حتى كي وصلت كوميم تحسنت بالكدا وخاطر فاهمين هما العباد اللي فما فاك باهيه غادي دونك الكري زاد البلايص قاعدين يبنيو في بلايص معناتها باش تلامذه تنجم تسكن وكل شيء وان بليس المروج فيها معناتها السكنه في المروج سافا على الاخر وكل شيء سكنت انا في المروج ويطيبوا فيها المروج نمر قد ايه
انا سكنت في معناها المروج 3. ما نفهمش فيهم، جست قلتك هاو خاطر ديما حاسة حاجة صعبة برشا. والله خليني نلعب تعرف فشلني على الآخر. شوفوا يا جماعة، موروج 3 موروج 4 قراب للفاك. تمشيوا فما كار سبيسيال تهبكم في التي بي اس. هي ياسر كلها جماعة تي بي اس فيها حسيلو. كار سبيسيال حاجة ليكس. مليانة ليكس كهو. به شنية آخر كمان حكينا عن الفاك اون جينيرال. به توا خممت انت عندك اسئله توا سبيسيفيك تحب تجاوب عليهم ياسمين، ولا نتعداو نجاوب على السؤال اللي ديما يتسأل، اللي هو سي اون كيسيون فاغ مي سي اون كيسيون ليجيتيم كوميم، اللي هي شنية تقراو في التي بي اس؟ العباد مش انا فاهمين. اصلا نحبك بعد تفسرهم لي بريفيليج نتاع معناها تخرج باشلور. فهمت؟ خاطر نتصورها مازلت جديده فلو بالنسبه للعباد. تقول له باشلور تقول له هذا فوالا، خاطر في تونس ما عندناش حاجات في التعليم العالي اللي يتبعوا، ما عندناش حتى في التعليم الاساسي معناها حاجات تتبع لو سيستيم انجلو ساكسون. هذه الحاجه الثانيه. لو باشلور n'a jamais existé في تونس قبل التي بي اس. يافي لي ميتريز مي سي تري ديفيرون معناها على الباشلور. التي بي اس شنو نقراو؟ الدبلوم هذايا الباشلور d'administration d'affaires هو سي ان دبلوم على الامريكان تقرا فيه 4 سنين. دونك عندنا 4 ans d'études، freshman sophomore junior وسينيور. في الفريشمان والسوفومور اللي هما première et deuxième année نقراو ان tronc commun. هذا شنو تقرا فيه؟ tu touches à toutes les spécialités اللي موجودين في ليكول. معناها اون ديري عندك ان بوفي وتذوق من كل حاجه شويه، ومن بعد علمك هو اللي تتخصص فيه وهو اللي بتعمق فيه. خاطر ما تنجمش تدخل طول بروميير اني وتقول انا سي بون باش نعمل فينانس، سي با بوسيبل. معناها بوتيتر ما تولمكش، بوتيتر في وسط الكورسوس نتاعك بدل رايك. دونك عندك العامين هذوما ترون كومان، ومن بعد في العامين الثانيين اللي هما جونيور والسينيور باش تعمل دو اي نون با اون سبيسياليتي. دونك عندنا لي دو سبيسياليتي هذوما باش تتعمق فيهم مي ا دو نيفو ديفيرون. عندنا السبيسياليتي الاولى اللي نسميوها الميجر. دونك الميجر هي اللي باش تتعمق فيها اكثر، هي اللي باش تاخذ فيها اكثر دي كور. كان je ne dis pas de bêtises, entre 3e et 4e année, je pense, tu auras 15 cours de major et je pense 5 ou 7 cours de la deuxième spécialité اللي نسميوها minor. معناها on dirait عندك une spécialité. والفكرة شنو هي؟ الفكرة سي اي دافوار اون بوليفالونس. معناها انت كي تخرج ماكش انت قالب نتاع بيطون هذاك هو، معناها ما يماكش مربوط برشا بسبيسياليتي برك. فوالا دونك تبدا عندك تعرف شويه منه وشويه، تعرف من برشا حاجات وتقعد انت عندك اون ادابتابيليتي اي اون فليكسيبيليتي. والحاجه الثانيه هما السبيسياليتي اللي موجودين فيهم اون سورت دو كومبليمونتاريتي. معناها يهزوا بعضهم شويه، مش تقرا حاجه في حاجات بعيده على بعضهم، معناها حاجات تهز بعضها. لي سبيسياليتي الموجودين هذوما شنيا؟ دونك عندنا 5 حاجات نجموا نختاروا منهم ميجر. دونك عندنا نختاروا انتر لي كلاسيك كونتابيليتي، فينانس، بزنس اناليتكس، اي تي اللي هي انفورميشن تكنولوجي، وماركتينغ. وفي الماينرز on peut choisir parmi 6 spécialités et non pas 5. donc اللي هما الخمسه اللي حكينا عليهم. et la sixième option اللي هي international political economy اللي هي c'est une sorte de هكا on dirait la relation internationale بالéconomie تفهم en quelque sorte كيفاش لي ريلاسيون انترناسيونال وشويه هكا الفريم ورك البوليتيك ياثر على ليكونومي ويس فيرسا. اي بور انفو التي بي اس هي الشير نتاع الورلد تريد اورجانيزيشن. هذاك علاش عندنا البروغرام هذايا في التونس بزنس سكول. دونك انت تنجم تجي في التروازيام اني نتاعك تقول انا اليوم باش نقرا سبيسياليتي ميجر فينانس وماينر اي تي. دونك كي تتخرج tu auras هكا cette double compétence. ولا جوست على الدوبل كومبيتونس؟ c'est un double diplôme ولا juste
دبلوم برك فيه دو سبيسياليتي دبلوم واحد فيه دو ولا سبيسياليتي. تفرق شويه خاطر فوالا تفرق خاطر كيما اون فيت سيستيمها كيما لبرا حتى لهنا في امريكا اون جينيرال في نورث امريكا تخرج بدبلوم يقول لك majoring in marketing and minoring in something معناتها تقول عليك انت سبيسياليست في الماركتينغ وتعرف زاده you have knowledge في الحاجات الاخرين فهمت الحاجه الاخرى اللي انت اخترتها معناتها نسميوها دبل امفاسيس دونك اي بي معناها تو ان ساشون انت في البروميير ودوزيام اني كنت قريت من هذوما الكل معناها انت ما وصلت تخوازيام اني كي ما قريت فينانس وقريت كونتابيليتي وقريت اي تي وبزنس اناليتيكس وماركتينغ واي بي اي دونك ديجا معناها عندك ان باجاج كبير على الاخر اي بي كل واحد وين هو يرى روحه وكل واحد وين لي كومبيتونس نتاعو توصلوا وكل واحد زاد وين ذراعه يوصلوا خاطر فوالا هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية اللي حبيت زادة نفسرها لشنو تقرأ في التي بي اس. التي بي اس كي تعملت كبروجي بيلوت مش بيلوت معناها كبروجي إيجابي فوالا كتجربة باش فما ان نوفو معناها موديل نتاع تعليم عالي في تونس والفكره لا ميسيون تاع تي بي اس اللي هي ديما يقولها لنا الدويان قبل اللي هي educating future leaders for a global economy معناها اليدي بربي لحظه الدويان نتاعكم قال جمله كيما هكا نو سي لا ميسيون دو ليكول سي لا ميسيون انا نتحدى خليني ساكله تردوني كم 3 شهور لاباس على ورق دونك الفكره انك مش باش تخلق دي بيون الفكره باش تخلق عباد مودولابل معناها وين تحطو يتحط وإليفولي مع الوقت خاطر تاع اوني بلو فكالير نتاع انت تخرج سبيسياليتي نتاعك هذيك هي وتمبوش بلو دونك شنو يعملوا زاد اخر في التي بي اس ايزون انترودوي الفكره ولو كونسيبت انك تقرا مش تتخرج وانت tu gères que les technical skills le côté نتاع soft skills دونك شنو يعملوا في البروميير اني كي باش ندخلوا ما ندخلوش طول مش تدخل طول تلقى روحك تقرا ماكرو ايكونومي ميكرو ايكونومي فينانس اي تي نو سي با دو تو الكا دونك اون بروميير اني وفي اون بليس القرايه بالانجلي والانجلي نحب ولا نكره سي اون تروازيام لانغ في تونس اللي يدخلوا في التي بي اس سي فري il maîtrise la langue mais نحن الانجلي تعلمناه بارلي معناها تعلمناه بالسمع تعلمناه بالفرجه ما تعلمناهوش اوسي اكاديميك العربيه ولا الفرنسي دونك هكا عندنا فيه دي ثغرات دونك شنو عملوا في البروميير اني يا موديول نتاع انجلي انتنسيف انا à mon époque c'était 15 heures par semaine mais je sais plus توا قداش نقعدوا نقراو فيه الانجلي نقول لك نقرا فيه انجلي مش تدخل تقعد تقرا ا بي سي تو بي تو هاف با دو تو نتعلموا مما جميعه تعرف شنيا حتى كيفاش تقف وتحكي وتتكلم وهذا كله معاه دوتر ماتيير نتاع كي رونفورس معناها كي اللي يسقلوا سوفت سكيلز اللي هما كوميونيكيشن سكيلز تكنيكال سكيلز اللي هي حاجات بديهيه نتاع كيفاش تكتب ان رابور تكتب ان سي في على الامريكان على الانجليز كيفاش تكتب بالفرنسي تتذكر عندنا كور فرنسي تتعلم كيفاش تعمل سي في بالفرنسي فوالا اون ميم هما ياسمين هما بديهيه اما بازيك ce sont ces détails qui font la différence ça crée tout خاطر كاريمون معناها يعلموك كيفاش تقف وتتكلم معناها ان سيغتان مومون فوزي دي بريزونطاسيون على نيمبورت كوا خاطر لو بوت سيتي با دو لو بوت اللي هو اللي انت تتعلم كيفاش تحكي باش pour avoir cette aisance خاطر finalement انت quand tu vas être manager quelque part tu عندك الفكره عندك كل شيء قدامك مي tu dois savoir passer l'idée هذيك معناها ولا ونحن عندنا معناها فيقوا اللي عندنا مشكله في تونس لي زيتيديون نتاعنا وسي ريكوني معناها un peu partout dans le monde حتى انا معناها هوني في فرنسا on me fait la remarque كي يجيو التوانسه on est très très fort في النظري تلقاه عنده ان باجاج في مخه معناها بالحق تلقاه يهرب بالهروب بالعباد يهرب بالفرنسيس يهرب بالالمان ويجا في الكلام ويجا كيفاش يتصرف وكيفاش يعمل هوني تظهر الفرق دونك هما في التي بي اس يحبوا اون افي ميم ان كور ما نعرفش كنت تفكروا ساره ديبيتينغ سكيلز الفكره مش تطلع
مازال موجود مي جون بيري الله جون يرحمه. بيري اي احنا هذا البروف اللي قرانا توفى الله يرحمه. معناتها امريكاني. اما it was a great class. ما تعلم debating، نعملوا دي ديبا في وسط الكلاس، وتعلم شنية انواع شنية لي فوت اللي في الديبا، حاجات تعلمتهم في الكلاس هذيك that I didn't know before. امبوسيبل تعلمهم وحدك، عرفت؟ مستحيل تعلم انت يقف قدامك كيفاش يبدا يعمل لك المغالطات، معناها انت فوق تفيق بيه، ولا انت كيفاش tu défends une idée même si pas forcément مؤمن بها. معناها بالحق اللي يا لو كوتي هذا نتاع السوفت سكيلز كي اللي انا جو تروف تري تري امبورطون. دونك معناها ان بريف انا حبيت نقول اللي لي 4 اللي هذوما اللي نقراو فيهم لوبجيكتيف منهم والقرايه اللي نقراوها تخرج باشلور وانت في نفس الوقت tu as pu acquérir une polyvalence une adaptabilité. تفهم معناها منظورك للبيرسبكتيف نتاعك تكون هكا تولي اوسع والسوفت سكيلز حسنوا بالحق كي نشوفوا الفرق بين je dirais même pas بين première année ou quatrième année نتاعي في التي بي اس je dirais ما بين سبتمبر 2013 و ديسمبر 2013 بعد ما كملنا كلي كور نتاع السوفت سكيلز الفرق معناها بعد سنين على الارض. دونك لونجلي بركه ديجا كي كملت انا لونجلي اللي صغير روحوا باهي في لونجلي بعد الباك عاديو الفورماسيون تاع لونجلي بعد تي بي اس وتذكرونا بالرسمي احنا عندنا 15 ساعه في الجمعه اونجلي حتى 15 ساعه. ليه قاعده تحكي بكري وانا اون ديري تحكي على فاكولتي بريفي بالرسمي. نو سي سا ليه تاتيك في بالي اما لو سيستيم اللي قاعده تحكي فيه سيستيم معناها كي فيز فورمي العباد بالرسمي بالبيرسوناليتي حتى لي كومبيتونس وكل شيء. فهمت لي حاجه مش موجوده راه الحقيقه معناها هذاك تحكي توا لي فاكولتي بريفي قاعدين يعملوا في هذوما. فهمت هذاك انت تحكي وانا قاعد حال فمي بالرسمي ايتاتيك حاجه زي وبرشا عباد يتخيلوها بريفي. اجين نحب نذكركم ونقول لكم يا جماعه الام اس بي والتي بي اس ديجا ماهوش نفس ليكول. برشا عباد يتخيلوا الام اس بي هي التي بي اس راهو ماهيش نفس ليكول، راهي واحده بريفي في اللاك والاخرى اتاتيك في المروج. دونك فرق كبير وراهي اتاتيك وراهو اي عبد نجم يتعدلها جاست راهو ريمايندينغ juste pour te dire وائل نحن قاعدين نحكيو على التي بي اس بعد 10 سنين. راهو نحن كي دخلنا نحن نسميه تعدى على روسنا وانكور تعدى على روس العباد اللي قبلنا خاطر vu il s'agit d'une à l'époque وسيستم جديد دونك قعدوا يجربوا هذه سا مارش هذه سا مارش با بدلوا عاود. دونك سيتي vu c'est un projet pilote donc on sait pas forcément ce qui va marcher. دونك قعدوا حتى لين وصلنا اليوم قعدوا معناها زيد ماتير نحي ماتير نقص هذه زيد هذه سا مارش با بدلها. دونك حتى اللي وصلنا اليوم معناها باش عملنا لو سيستيم هذايا كي اللي انا جو جوج والله و سي با خاطر انا قريت في التي بي اس كوم كوا حاجه معناها مش انا خاطر قريت فيها pour avoir ce système qui est assez complet واللي je trouve اللي بالحق j'espère اللي في تونس on va pouvoir le généraliser على اكثر جامعات. دونك فوالا المقدمه نتاعي انا اللي حبيت نقولها لكم نزلت نجم نقول حاجه انا هذه نزلت الخاتمه كهو كمال تسكرنا يا معلم ليه البرنامج يعطيك الصحه اشرب خذ راحتك. انا ديجا لو طون انت ناخذوا معناتها نتنفسوا فيه شويه. فما برشا اسئله في اللايف. bon c'est quoi le test MBA مش it's MBA راهو بالام NBA راهي NBA تاع باسكت NBA باسكت MBA وصحيح تبيس الوحيدة اللي فيها MBA بلاش في تونس. عندنا MBA تبيس ما فيهش MBA دونك تبيس مازالوا ما عملوش MBA الماستر اوف بزنس ادمنستريشن فيها وفيها pour le moment que 2 programmes تاع ماستر اللي هما واحد نتاع المانجمنت نتاع لي ONG ال NGOs واللي هو اللي معمول il est co-construit avec l'IACE ou l'ESSEC ou un deuxième master plutôt اللي هو في spécialité business analytics. mais sinon le MBA في النوسيون تاع MBA ماهوش موجود في التي بي اس je veux dire peut-être il est
ça existe ailleurs dans d'autres universités privées mais pas pour فيش اسمها الام اس بي الام بي اي موجود في الام اس بي وغالي على الاخر يظل ب 26 مليون غالي ما في ما عناش منه احنا وراهو يا جماعه ام بي اي معناتها ماسترز ان بزنس ادمنستريشن معناتها ماستر في البزنس هذيك هيش معناتها ام بي اي وراهو تسمعوا ام بي اي ام بي اي ام بي اي ام بي اي راهو باش نفسر لكم الام بي اي ماستر باش يصلح سيرتو الجماعه اللي ماهمش قارين بزنس يبدا انجينيور يمشي يعمل ام بي اي باش يولي ديريكتور في whatever he's doing معناتها تاع الباشلور هذايا نتاع عبد كي عنده ان باك جراوند تكنيك في حاجه انجينيور ولا حاجه ويحب يعمل لي كومبيتونس نتاع المانجمنت صحيح دونك يا جماعه اللي قاري بزنس ما فماش علاش باش يمشي يعمل ام بي اي راه خاطر انت ديجا الفورماسيون تاع 4 الباشلر اللي باش تعملوا في التي بي اس نوعا ما نفس نوعا ما مش بالضبط نوعا ما نفس اللي باش يقراوها في الام بي اي جوست الام بي اي سي بلو ديفلوبي واكثر فيزي الواحد مانجر باش يولي مانجر اما لا فورماسيون جوست معموله بالذمه العبد ما قراش بزنس باش يمشي يتعلم بزنس باش يولي هو مانجر من بعد هذا توضيح خاطر برشا عباد ياسمين حتى تلقاهم جماعه بزنس تلقاهم مسكونسبشن ام بي اي يحب يعمل بي اي ومش فاهمينها شنو قريت معنا دي توندونس في تونس راهو توندونس وكا تاريخ عرفت ام بي اي تعمل انت في الدنيا عامل ام بي اي pas facile راهو كوم بروغرام سي با سامبل اما هني قلت معناها كان واحد قاري ديجا عامل ديجا باشلور دادمينستراسيون دافير ولا قاري حاجه كيما هكا معناها قاري ايكول دو كوميرس باش يعمل ام بي اي سا فا اتر تري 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 رودوندون خاطر باش يعاود اللي يقرا باش يقرا في عاصم باش يقرا في عام ونص دونك وسي شير وحسب ما بون في كندا هذا اللي نعرفه to do an MBA you need 2 years of experience قبل ما تعمل ال MBA متاعك وحاسيلو شقلة خاطر معمول للمانجرز again معناتها so just explanation معناتها هذا به شنو السؤال اللي بعده ابروبو باك ايكو فما برشا يقراو في ليكول واسكو ينجحوا في الغيو معناتها جايين من الغيو هذاك سؤال ايه بالله عاود فسر لي سؤالك باش نفهم مي ذولي تقصد سورتو اسكو جماعه ليكول ناجحين في تي بي اس ولا سؤال سرور جوست ما تنجمش تجاوبك ايه خاطر مانيش في اللايف دونك احنا نحاولوا نشوفوا ليه في اللايف صح النوم امبوسيبل خرجت لايف من غير ما تقول لي اسمعني من قبليك وانا ساكته خليته برا استرنا ربي مشينا في ربي كيك خلاها بالسترة باهي انا لايف جوك باهي نفس الشيء مش ما قلنا شيء باهي هاي بنتي خرجي على العبيد عاد نشوفوا في الباك نحبوا الارقام يلا جاوب باهي حكايه الريو ولا حكايه التكنيك نتاع سكور وكل شيء هذوكم تلقاوهم في الكتاب كي فورني باغ الوزاره على خاطر كل عام وعام وكل عام وقسم اما شو نجاوبك نجم نجاوبك على حكايه باك ايكو باك سيونس باك مات باك انفو في تي بي اس باهي اجي نقول لك ريتها لحظه اللي tu vas franchir la porte تدخل التي بي اس باش تبدا بروميير اني كل شيء تحط وراك الناس الكل كيف هذايا علاش على خاطر الناس الكل باش يتحطوا سور لي ميم غاي وما تفرقش هو دو توت فاسون البروغرام هني قلت لكم باش ياخذوا معناها لي ستوديون ماده خامه وباش يسقلهم هو اساس الحاجه الاولى عجبتني الجمله على الاخر بالدخامه والله ما احلاها والله بالدخامه خلي تكمل فكرتها ترى ما تفهمش خاطر في كندا ماده خامه ما تيخطب نعرف معناها ياخذ حاجه فهمت خلي الطفله تكمل كلامها اسكت وفازت التي بي اس سي اون ايكول دو كوميرس اوكي هما يسميوهم هوني في فرنسا وفي يسميوهم دي ايكول دو كوميرس فيهم حاجات سي فري نقراو حاجات peut-être جماعه الباكيكو قراوها قبل مي سي جوست ان بتي با مينوسكول سي برين بيه العباد الاخرين وبعدين يقولوا باش يتنحى راهو خاطر من الاول في البروميير اني نقراو الماكرو والميكرو ايكونومي اللي سي جو ندي با بيتيز في الباك ايكونومي يقراو عليهم دي نوسيون مي سينون الحقيقه الناس الكل سواسيه
وبور اتر فرانش معناها ما نبداش فك العالم هكا المثالي الاوتوبيك نقول الناس الكل كيف وكل شيء راهم لي ماتو عندهم هكا قفزه على العباد الاخرين خاطر لي زيكول دو كوميرس كيما اي حاجه فيها بزنس يا انورميمون دو شيفر دونك هما ils sont plutôt privilégiés خاطر مستانسين مستانسين باللي شيفر مستانسين يتعاملوا مع الارقام على الاخر اكثر من اللي عندهم باك سيونس وكل شيء ومن بعد نعاود نرجع نقولها ذراعك يا عليف دونك انت بعد عامين بعد سيمستر بركه في الفاك باك ايكو باك سيونس باك اللي تحب انت باك فرنسي باك تونيزيان باك درامنين راهو انت وجهدك وين باش يوصلك. نسألك اسكو في التي بي اس لازمك تجيب اكثر من 15 موين في باك سيونس ما نعرفش بس توا سكور تبدل كل عام وقسمه كيما لازم الكل معناه. والله يا جماعه شوف كان باش تسالونا على السكور والفازات هذيك تو ديبون من الكونكور نتاع الباك خاطر خاطر ما نجموش نجاوبكم خاطر كل عام يتبدل اي بيان سور حسب ما ريت كل عام قاعد يزيد اللي احنا تعدينا فيه انا وياسمين يا معلم الموين زادت برشا معناها قبل مش كيما وقت عندكم كتاب بالتوجيه متاعكم اللي ما نعرفش سواء تيليشارجيوه سواء تاخذوه من الليسي وشوفوا في التي بي اس تلقاوها مكتوبه معهد العالي للاعمال بتونس في الكتاب شوفوا سكور قديش وكل سيكسيون كيفاش وقديش حاجتهم من كانديدا من كل سيكسيون. اجت السؤال على كيفاش الموين في التي بي اس سي تري سامبل راه التي بي اس ما فيهاش موين على 20 ما فيهاش تجيب 12 تجيب 9 تجيب 15 تجيب 17 وما فيهاش كل عام وعام خاطر في اللي فاك الاخرين نجحت بريمير اني مبروك يعطيك الصحه تمشي العام بعده انسي دو سويت. تي بي اس فيها زوج حاجات فيها جي بي اي اللي هي جريد بوينت افريج وهي على 4 الموين هذايا تحبوا تشوفوا كيفاش تحسب تنجموا تدخلوا على سيت تونس بزنس سكول سي اكسبليكي اون ديتاي افيك دي زيكزامبل تنجموا تفهموه مي انا فازلكم كيفاش يصير الباساج من نيفو لنيفو وكيفاش تنجح اونتر غيومي. بي عندك لا موين سيمستريال اللي هي جي بي اي وعندكم سي جي بي اي اللي هي كيومولاتيف جريد بوينت افريج اللي هي اون موين كيومولاتيف على الاربع سنين نتاعك نتاع القرايه. الفكره منها هذه شنية اللي هي بور اسوري كيما قلنا احنا ان كونترول كونتينيو توت او لون دو طون كورسوس universitaire en plus باش حاجه تهز حاجه خاطر ان كورسوس universitaire سي 4 سنين من سيمستر لسيمستر ما تعرفش عندي شنو يصير كيما برشا عباد بتاتر تعرفهم صارت لهم الفازه فما عام يجيب بالكدا يجيب له 13 موين في الفاكولتي يجي سيمستر سبحان الله يمرض تصير له مشكله في حياته يتيح يجيب 7 ولا 8 ولا الله اعلم شنو يصير يولي دوبل كأن شيئا لم يكن معناه اون ديري كي لا جامي اكسي وما عمره ما نجح في حياته. دونك هون الفكره شنية دونك عندك ان سيمستر tu peux exceller في ان سيمستر تجي في المتوسط مي كوميم ما خسرت حتى شيء خاطر يهز بعضه الشيء. دونك انت بور فاليدي وباش تنجح عندك دو كونديسيون tu dois valider tous tes cours معناها ما تنجمش تقول انت بلبسط الماء تترقع بالفينانس نو سا مارش با كوم سا. نجم تجيب متوسط في المات الطياره في الفينانس نجم تجيب ضعيف شويه في المات ومتوسط في الفينانس المهم tu les valides وتنجح فيهم ويلزمك une moyenne cumulative مش semestrielle de 2 sur 4 donc c'est très simple tu valides tes matières une moyenne cumulative de 2 sur 4 que tu dois maintenir على الاربع سنين هذوكم معناها ريت كان سيمستر جبت فيه une moyenne نتاع 1.5 sur 4 مش مشكل مي كي جبت 1.5 sur 4 على غادي من تولي مشكله و Donc, TBS, quand ما نجحتش في matière, ما فماش une question de rattrapage, tu reprends la même matière, معناتها تعاود تدخل les cours وتعاود تمشي تقرا وتعاود tu assistes وتعاود تعدي l'examen العام اللي بعده على خاطر كيف سي توجور دون لوبتيك نتاع انك انت باش تكون متمكن من الحاجه الفكره مش انك تنجح الفكره انك تتعلم دونك سي سا وجو et j'étais pas la personne qui avait 3 sur 4 de moyenne, j'avais pas trop pensé
à un certain moment اي mais من بعد plus jamais mais بعد لي انا هني نقول لكم I learned it the hard way معناها voilà ان توكا كي تجيب 2 sur 4 تنجح زوج باهي ولا؟ اي نعم تنجح تنجح كيما عصية الحاكم تاعنا معناها هذيك سنين الحاكم عندكم un 2 sur 4 il faut avoir à minima un 2 sur 4 ouais d'accord بربي سؤال صغير على بدنا نحكيو على الجي بي اي وكل في السبيسياليتي في الشوا نتاع السبيسياليتي تفرق معناها كي يبدا عندك جي بي اي اعلى لك عندك بلوس شونس تختار الكل en fait juste هي la seule condition pour ما فماش كيف على خاطر هني قلت لو كونسيبت نتاع لا سوبيريوريتي نتاع اون سبيسياليتي على الاخرى مش موجود في التي بي اس على خاطر الفكره ان زاد كيف باش كل واحد يختار حاجه في لي كومبيتونس نتاعو مثلا انا نحكي على روحي كياسمين مانيش باهيه مع لي شيفر مانيش طياره ما عنديش هكا ليسبري لوجيك هذاك دونك انا تي بي اس ماهيش باش تجي تفسر لي ان الفينانس راهي ياسر طياره مش نورمال لازمني نعمل فينانس انا بروفيل مع فينانس دونك ليدي هي زاد سي دو ماتشي العباد مع الحاجات اللي توالمهم ما تجيش تحط حوته في الرمل معناها ولا قطوسه في وسط الماء دونك باهي يا جماعه والله سامحني يا وائل ريت كنقول لك من قبيله نعاودوا ميتينغ اخر in 5 minutes يوفى السيسكو ميتينغ نعاودوا it's up to you what do you think ياسمين vas-y كان انت شوفوا احنا في الدرجه guys is problem after problem اسمعني كملوا احكيوا لو طون اللي انا جو كري ان اوتر ميتينغ باش ما نضيعوش برشا وقت باهي دونك انت حكيت لنا فولي موين ياسمين وكل اي انطلق سرور ورشي هاني انطلقت هاني طردني باهي دونك فسرت لنا ياسمين بالكدا الفاز لي موين وكل توا كيف فسرنا حكايه لي بورس لي بورس الكاميرا ياسمين اي دونك حكايه لي بورس لا كيستيون كيما نقول انا ديما في انستغرامي السؤال الذي حير الجميع تي بي اس تبعثني لامريكا ايش نقول لا حصلت عليه نتاع معظم تعرف اصلا تي بي اس تعطيك لحتى بلاصه ومش عيب من التي بي اس راهو اكاهو الله ما تتزمر ذلك التي بي اس مؤسسه حكوميه تمشي بالبودجي نتاع الدوله وكل شيء مي برشا دي باشولي ils ont remarqué انه برشا عباد من التي بي اس في وسط الكورسوس نتاعهم يمشيو يعملوا une sorte de séjour لبرا ان ايشانج في الخارج à travers des bourses مكثرنا اللي إيراسموس واللي توماس جيفرسون واللي يمشيو كوكاكولا سكولرشيب به لي بورس قرايه لبرا لي بورس برشا من تي بي اس سي فري قاعدين يمشيو وقاعدين بربي انس عشخويا راهي ماهيش بي تي اس سي تي بي اس سي تري ميساج ديما تصير المشكله جوست فوالا حبيت به قلنا لي بورس راهي مش التي بي اس هي اللي تعطي لي بورس به التي بي اس ان فيت كايكول فيها اون كوميونيتي نتاع عباد كي سون تري اكتيف نتاع عباد معناها خلقوا اون كولتور فوالا اون كولتور de club une culture نتاع و سي با لي كلوب راهم نتاع باش نخرجوا نسهروا وكل شيء يقروا ايفينمون سي با سا une culture نتاع entrepreneuriat une culture نتاع ذريعه كي علاف دونك بالحق يبداو دونك يمشيو يقدموا في لي بورس يلقاو رواحهم مؤهلين عندهم مؤهلات تسمح لهم انهم في الاخر باش يكونوا سيليكسيوني سكي في انه يا énormément d'étudiants من TBS qui ont pu participer à des programmes كيما توماس جيفرسون انا ساره منهم مشينا لامريكا عام وتلقى برشا عباد يعملوا سوزي فما عباد يمشيو لإيراسموس فما عباد من بعد يمشيو يعملوا كلي ماستر في لونغري والا في ايطاليا. Donc, pour vous dire, راهو TBS
تعطيك البوش vu العباد entre بعضهم ils s'entraident كي تصير حاجه تسمع بها معناها سي تري كومون باش تلقى العباد يحكيو autour d'une session نتاع programme de bourse ولا حاجه دونك تسمع وفينالمون يا توجور انت تابار اللي لازمك تعملها مي فوالا جوست حبيت نقول لكم انه ممكن تمشيو لبرا مي راهو ماهوش تبع الكورسوس اكاديميك دونك ماهيش التبي باش تخلص عليك انت لازمك تخدم وتسعى عليها وتعمل سي في باهي ce qui est bien في TBS ما تحيرش خاطر tu as je sais pas je dis n'importe quoi tu as 7 chances sur 10 انه في الكلاس نتاعك والا في الانفي اللي انت قاعد فيه فما des alumni من plusieurs programmes donc ماكش باش تحير ماكش باش تضيع باش تلقى شكون باش تسالو وشكون باش يعاونك وسكي بيان في TBS فما الكولتور هذيك راهو نتاع تعاوني ونعاونك والا كي تجي تسالني نجاوبك خاطر في TBS il y a pas de classement il y a pas de حد شيء فمش شكون جا الاول شكون جا الثاني شكون بدا الاخر قريت لروحك قعدت لروحك معناها من الاخر دونك كوكو ميدسين بربي عندي ميساج للميدسين ومشتقاتها وكذا ارجع كل شيء بكلاسمون قادر ريت انا صار نقرا مع بعضنا مثلا في نفس انا صار جو بونس ما قريناش فرد كلاسات مي جو فرد كلاسات انت زايده عليا عام انا زايد عليك عام انا جبت 17 وصار جبت 17 ما كيف راهو ما يبدل في حياتنا حتى شيء انا وهي ما بدلنا حتى شيء في حياتها ما بدل شيء في حياتي خاطر لروحك معناها فينالمون ما فماش شكون الاول شكون الثاني نجموا نجيو 10 الاولانيين كيما نجموا نجيو كلنا مش الاولانيين دونك فوالا دونك فما دي بورس فما امريكا فما ايطاليا فما المانيا ولات ريسامون دونك موجود مي ماهيش الTBS اللي تدفع لك ماهيش باش تدفع لك ولا في موضوع البورس يا ياسمين قبيله بركه نحكيو فيه باش نقول لكم يا جماعه لي بورس راهو مش باش يجيو ليديك الجوجل لوج انقبوا عينيكم على الانترنت لوجوا على بورس راهو ما يجيوش وحدهم راهو العباد اللي مشات بورس تعبوا عليها فوالا مش باش يجي يقول لك بربي امان اجا لي انت tu dois faire l'effort quand même وزيد ما تبداش تقول انا TBS دونك à 100% باش نمشي ولا 90% راهو فما حد شيء سور هني يقول لك les comités نتاع les bourses bon je vais dire comité mais je sais pas اللجنه نتاع البورصه en bref c'est ça TBS ماهيش تجيك تقول لك هيا تفضل المدبشك وهزاك وعلى الطياره با دو تو الكا مي باش تعطيك البوش هذيك ولا كوميونيتي اوتور دو توا باش تعاونك هذه حاجه باهي حكينا في برشا حاجات على TBS وكل شيء باش نبداو نجاوبوا شويه دي كيستيون سبيسيفيك تاك باش نحاولوا نجاوبوكم فيها يا جماعه خاطر ما عادش نحب نعذبكم وحتى نفسيتي انا تعبت دونك وياسمين مسكينه ساهره توا يظل عندها ل 11 ولا نص الليل ولا ما نعرف عندك الوقت ياسمين دونك نقوم مؤخر غدوه باهي لي جون بيان جماعه كورونا دارو باش نبدا باللي بروميير كيستيون فيسا باش نحاول نجاوبوا فيسا حكينا على فاست الكونكور الغيو قبيله يا جماعه كل شيء كي تحبوا ترجعوا للديبي تاع اللايف راهو تنجموا تعملوا غيو تمشيوا للTBS possible. Did you talk about the future of each major? كنزة such a huge big topic. باش نقول لكم ça pour avoir une réponse très détaillée ننصحكم تدخلوا على site Tunis Business School il y a un lien فيه اسمه TBS Handbook TBS عندها une bible نتاعها معناها figurez-vous كي تدخلوا لTBS يعطيوك كتاب يقولوا لك هذا هو الدستور نتاع الفاك هذايا والله بالحق دستور يعطيوهولك وي اقراه يتصير لك حاجه ولا انت تبلبيزه يقول لك عايش ولدي برا امشي حل شو تلقى مكتوب في الكتاب كذا بالحق سي اون بيبل تلقى فيه اون ديتاي كل سبيسياليتي شنو باش تقرا فيها مريت معناها انت كي تدخل TBS تلقى كل سيمستر شنو باش تقرا فيه اون ديتاي وتلقى كل ميجر بالضبط شنو يعمل اما the future of each major سؤال ديما سالوهولي راهو انا كي نقرا من TBS شنو نطلع راهو كي باش تخرج من TBS tu n'auras pas un label هكا مكتوب ماكش طبيب باش تخرج مكتوبه هوني انا طبيب ولا هوني مهندس جني حاجه
كي تخرج معناها انت من السبيسياليتي نتاعك مش باش يكون عندك حاجه معناها اسم معين ولا حاجه معينه باش تعملها، وذيك هو الكونسيبت كله نتاع تي بي اس. قلنا بور افوار اون سيت بوليفالونس به. مي فين كنا يعني احنا يا ربي مي قلنا بيان ايفيدامون كل سبيسياليتي والحاجات اللي تهز لهم والثنيات اللي تهز لهم. باغ اكزومبل كان انت كي نحكي على روحي كي تعمل خاطر نعرف اللي انا عملته كي انا باش نعمل ماركتينغ دونك باش تلقى روحك سوا ان طونك براند مانجر، تعمل مانجر، كونتنت مانجر، حاجه ماركتينغ، تعمل فينانس، عندك الحاجات اللي qui sont un peu critiques soit concurrence soit فما اخرين في البزنس اناليتيكس برشا يمشيو يعملوا كونسلتينغ اتسيتيرا. دونك الكونتابيليتي كيف دونك هني قلت لكم كل حاجه وين تهزك. وفما ديما يقولوا لي انا سبيسياليتي مطلوبه وانا سبيسياليتي مش مطلوبه اتسيتيرا. هذيك انا شو باغ كونطخ كيما قلت لكم كي ترجعوا للهاند بوك تلقاو اون ديتاي شنو تقرا في كل حاجه. دونك انت وحدك tu peux cerner شنو الحاجه اللي تنجم تخدمها بالسبيسياليتي ديك اللي قريتها ولا اللي باش تقراها. بربي تعمل مزي ياسمين خاطر انا قاعد انت تحكي في اوكرا ميوزيو قاعد نحن ندوش في السيت فهمت جوست مكتوبين معناها فماش ما لقيتش حاجه بي دي اف هاند بوك كامل فهمت. فوالا فما برشا ديزونغلي اندر كونستراكشن ابارامون يعمل في ميزاجور ولا فازا. دونك انت كان عندك ولا حاجه بعثونا خلينا نبارطاجيو. الوغ بعد ميساج كيد عندك وقت مش مشكل نعطيكم اللين نجمو تبارطاجيوه. و ce qui est bien c'est que tout à l'heure j'ai trouvé que la dernière version à date en janvier 2020, ce qui est bien, ça a été mis à jour. Oui. من بعد نبعثوا لكم وانا بدي لو ميتر ستوري هكيك تقعد فيه وتفهموا شنو بالضبط موجود وشنو تقراو وشنو الماتيريات خاصة ما تبداش هكيك في المهموتة. وي وفوالا راهو انا بالنسبه لي انا حتى كي راني من بعد قالت لنا كنزه قالت لنا راهو تلقى الهاند بوك في الارشيف نتاع السيت مش من المشكل هاني قلت لكم دو توت فاسون تنجموا ديما تشوفوا لايف هذايا. Je vous invite à regarder d'autres vidéos qui ont été créées sur YouTube par d'autres TBSiens. فما الهاندبوك sur internet نتاع تونس بزنس سكول كيف نحط لكم اللين في الديسكريبشن بعد في الفيديو كي تهبطها ساره. واخر حاجه اختاروا الحاجه اللي نتوما تحبوا تعملوها وزاريفي افو بروجتي فيها على خاطر بعد 7 سنين ولا 4 سنين ولا 5 سنين كي انت باش تخرجوا باش تخدموا تبدا انت ميزه روحك حليله فادت من روحك. العباد اللي قالوا لك اعمل القرايه هذيك ولا اعمل الحاجه هذيك اسكون با لا بور توا دونك بعد تلقى روحك مع روحك. دونك بالله سؤال تعرف شنو عاديو جماعه الريو وقت اللي تعديو تي بي اس في بالي نفس كيما الكونكور نتاعنا مات il me semble anglais mais je suis pas sûre. maths, anglais ou culture générale جماعة الغيو. mais de toute façon نجمو راهو page Facebook نتاع TBS est réactive voire très réactive parce qu'elle est gérée par des étudiants donc vous pouvez leur poser la question au moins تاخذوا معلومة صحيحة 200%. Oui voilà donc merci beaucoup. نخليو ياسمين تمشي ترقد. واللي يمشي يرقد هذا وكلكم تمشيو ترقدوا وقيتوا راكبين. انت خايله عندك انا ليه انا خاطيني انا تو باش نمشي ساعه I'm gonna cool down باش نعمل دوش بارد باش نعمل زين مود باش نحي العصب اللي ركبني اليوم. ناس ميرسي بوكو يا ساره. ميرسي انت اللي جيتوا معنا ان شاء الله تنعملوا حاجات اخرين مع بعضنا في المستقبل وخصني كونيكسيون نبدلها لازم والله لازم.